خلينا نبداو نفهموا في البروجرام تاعنا توا شنو باش نعمل. جست باش نفرككم في حاجه بركه. دونك اغلب الاولاد الجدد بداو لو 25 ديسمبر. اوكي، تعرف من لو 25 ديسمبر جوسكا 2020 جوسكا aujourd'hui اللي هو غدو نعملو 25 جانفي 2021. الجروب هذا عمل مش اقوى انتاج في العالم، اقوى انتاج في الكون. دونك عمل بالسيونس بتاع غدو باش يعمل قدرة ربي 6 سيونس. السي سيونس هذوما فيهم 9 ميكانيك ولا 8 ولا مش عارف بالضبط. اوكي ولا 10 ولا بالسيونس تاع غدوة اللي هو 10 ظهر لي نقولوا احنا 9 و7 الكتريك. معناتها مش اقوى انتاج في العالم، اقوى انتاج في الكون. اوكي باش نحيوها في العالم. باهي، دونك البروجرام تاعنا اليوم شنو ان شاء الله. دونك باش نشوفوا لي زوبستاكل. دونك اول حاجه باش نشوفوا تيوريكمون لي زوبستاكل كيفاش يتحطوا. تيوريكمون الناس الكل تسكر الميكرو، يخلي واحد برك، خلي انت يا ياسين. تيوريكمون كومون اون بو ميتر لي زوبستاكل. لي زوبستاكل كيفاش يتحطوا. ثاني حاجه on va identifier tous les types d'obstacles. معناتها réellement d'une façon réelle باش نشوفوا les obstacles شنو هما. c'est quoi les obstacles. باهي، ثالث حاجة نشوفوا الديمونتاج. نشوفوا الديمونتاج فيهم دي زوبستاكل ونحاولوا اون لي زيدونتيفي شنو معناتها. نشوفوا دي سوليسيون حاضرين، ومن السوليسيون هذوما نشوفوا شنو لي زوبستاكل موجودين. واخر حاجة باش نعملوا دوز ابليكاسيون. ابليكاسيون ريال معناتها باش ناخذوا 3 مونتاج، 3 ابليكاسيون ريال. اوكي، واخر حاجة نشوفوا لي زاستوس اللي مش باش تشوفهم كل هنا، نعطيك من الاخر. اوكي، لي زاستوس ولا لي زاستيس كيما تحبوا. اوكي، اللي باش تشوفهم كاين احنا. اوكي، هذوما بالحق معناتها باش نسميهم نقشات. اونتر طون في وسط هذيك كل اكثر حاجه نركزوا عليها كومون ايفيتي باش ناخذوا صفر زغرت. اش معناتها صفر زغرت؟ نجم تفهم هذيك كل في الاخر تاخذ صفر. علاش؟ خاطرك عملت مونتاج امبوسيبل. تي برا بركة باش تشترط زغريته مش مشكل. باهي، دونك هذا هو اللي لوجوا عليه. باهي، نمشيو لهنا. دونك اول حاجه نبداو بها هما انواع لي رولمون. بيان سور الحاجه الباهيه انه هي مية سافوار باهي ولا خايبه. دونك انا نشوفها حاجه خايبه. دونك هذه الرولمون السمبوليك كي ترى الرولمون هذا هو الرولمون دو تيب بي سي. دونك هذا فيه بي يبدا بالبي، وهذا فيه بي يبدا بالبي. دونك هذا بي تي اللي عنده ميكرو يسكرو، وهذا رولي كونيك هو الكابي. دونك هذا بسيكو ام، بسيكو ام، وهذا بالتي، وهذا كلاي بي بي جي. نمشيو يا سيدي اربر تورنو وميو فيكس. شوف لهنا عندك باش نبداو متفاهمين. ديما اللي باش يدور تحط عليه 4 اوبستاكل. دونك لهنا هذا اون فا لوي متر 4 والفيكس اون فا لوي متر 2. هذه حاجه سامبل ما فيهاش شي المشكله. المشكله في باهي، دونك لهنا نجيو للسوليسيون الاولى. دونك وين باش نحطوهم احنا لوبستاكل؟ لي زوبستاكل باش نحطوهم او نيفو دي باغ intérieur et au niveau des bagues extérieures. Large les obstacles. Donc, l'année sur l'arbre. Donc, sur l'arbre, on va mettre 4 obstacles. ما عنديش مشكلة sur l'arbre. 4 يدور 4 obstacles. كيف l'année 4 obstacles. كيف l'année 4 obstacles. المشكلة وين؟ المشكلة في المشكلة في الفيكس.
دونك 4 obstacles نحطهم لهنا هاهم عملتهم كل بالازرق. دونك جو في ميتر ان اوبستاكل ici, un autre ici, un autre ici, وواحد اخر لهنا كيف كيف لهنا نفس الحكاية. دونك 2 3 et 4 1 2 3 et 4. نمشيو بالنسبة للإكستيريور. دونك جو فو ميتر، شوف عندك زوج حلول، عندك ثلاثة حلول. سوا تو فو ميتر لي زوبستاكل ا ليكستيريور دو مونتاج. اش معناتها هذا تو الباغ اكستيريور، هذا الباغ اكستيريور، وهذه أكثر سوليسيون فافوريزي، معناتها أكثر سوليسيون نحبذوها هي هذه. دونك نفسر لكم علاش. دونك دو زوبستاكل à l'extérieur du montage. اش معناتها باش نحط اوبستاكل لهنا، واحد لهنا وواحد لهنا، هذه قلت لك لا بلو فافوريزي. دوزيامون je نحطهم à l'intérieur du montage. Donc deux obstacles donc je نحطهم لهنا. ثالث solution, soit je vais le mettre donc sur une seule bague, à la bague واحد deux obstacles sur une seule bague. عندك زوج حالات، يا باش تحطهم لهنا على الباك هذا، ou bien je dis bien ou حطهم لهنا واحدة منهم انت وكيفاش السيستم يعطيهولك وانت ولي سوليسيون الموجودين. هذا بالنسبة للاربر تورنو. نجيو لاخر تو باش تقلب العملية. دونك شكون الفيكس؟ هذا باش نحطولو 2 وهذا باش نحطولو 4. اوكي دونك sur le moyeu 4 obstacles كيف لهنا 4 obstacles كيف لهنا 4 obstacles. donc 1 2 3 et 4 1 2 3 et 4 1 2 3 et 4. اوكي هذا بالنسبة مع البنغ الانتريور. ايش باش نعملو؟ دونك سوليسيون الاولى جو في لي ميتر à l'extérieur. À l'extérieur du montage. Donc deux obstacles. الحالة الثانية je vais mettre deux obstacles à l'intérieur du montage. Cette solution, je vais mettre deux obstacles à la bague واحد كالعادة. deux obstacles sur une seule bague. اش معناتها؟ معناتها باش نحطهم لهنا ولهنا واحدة منهم. كيفاش باش نعملو؟ تو بعد نشوفو كيفاش. باهي نمشيو لي زاجوستومون. دونك هذا ان بوان لي زاجوستومون. باهي دونك لهنا باش نعطيكم قمارة صغيرة ولا من غير ما نعطيكم برا نعطيكم قمارة. باهي نجي للاربر تورنو. هو شوف بنسبة 90% ولا أكثر يجي ذي في الباك.
خاطر جينيرالمون هو اللي نلقاو لي زاربر هما اللي يدورو، وبنسبة قليلة أقل ببرشا ولا حتى أقل من 90 بنسبة 10% يجي هذا. أوكي. دونك هذا أنا باش نعطيك بالقمار شنو تقول القمار. بل احنا ما نسمعوش السيديات، اش نسمع قبل ايامات الغفلة، نسمعوا لي كاسيت، كاسيت اش 6. اوكي. دونك بيان سور هنا عندك فيه اللي هو الديامتر، هذه بالنسبة للمونتاج هذا اللي هو ما يجيش برشا. اوكي. دونك هنا عندك كاسيت اش 6. كي نحب نمشي للمواي تورنون نجيب هذه لهنا تولي كبيرة، ونجيب هذه لهنا تولي صغيرة. اوكي. دونك هذه تولي 6، وهذه تقعد لهنا، يقعدوا في بعضهم اللي الوحود هذوك يقعدوا في بلايصهم تبدل حتى شيء. فما اجوستمون اخر كنت نفكر ونسيتو قديش بتاع لاليزاج، منعرفش قالت عليه المرة اللي فاتت. شو اسمه غادة فكرنا فيه بالله بتاع لاليزاج صحيح زاد حتى ذاك يا غادة كنت تسمع فينا فكرنا فيه. دونك لهنا قلنا جرون اش سيت بيتي كاسيس. بالنسبة للجوان ديتونشيتي دونك اللي هو اش 8 بيتي اش 11، وجوك احلى جو. جميل. باهي نمشيو لهنا تو، هذوما لي سوليسيون هذه تو باش نبداو ندخلو في اللعب الصحيح، هذوما لازمك تعرفهم. اوكي. باش نعطيكم 2 مينوت تخمو فيهم. جيت باش نعمل مسحة بالبارفان على التابليت باش تولي تنتج بالباهي. اوكي. نجيو لهنا شعلنا سيدي. اول حاجه لهنا على اليسار بكل نبداو بالمونتاج الاول. هنا لي زوبستاكل اللي عملناهم، عملنا دي زوبستاكل على الباك اكستيريور اللي هو هذا وهذا. اوكي. هذا الباك اكستيريور استعملنا غادي. دونك هذاك يتسمى كوفيركل. شوف مش كوفيركل باكا، كوفيركل قمرو كلمة فيرمي، ستان كوفيركل مسكر. اون دوا فيغ لا ديفيرونس، فما كوفيركل محلول وكوفيركل مسكر. كوفيركل وكا هاو مش مشكل، تحب تحط فيرمي زيد كلمة فيرمي. ولهنا هذا اون لابيل هو عبارة ايبولمون سور اليزاج، هو ايبولمون سور اليزاج مي احنا اون لابيل شامبراج. اوكي. كيف كيف يما هو شامبراج مي احنا باش نقمروه on va l'appeler épaulement sur alésage. نمشيو للاربر تو، انا اللي بتاع الاليزاج عملناهم بالازرق. نجيو للاربر اش عندي لهنا تو، هذا هو الباك انتيريور. من هنا اش عندي épaulement، وعلى اليسار بكل عندي اكرو اون كوش. بليس روندي الفران. نجيو للسوليسيون الثانية. ما تنساش لهنا ليبولمون سور اليزاج هذا عملناه وين؟ عملناه à l'intérieur du montage باش تفهم. لهنا عملته في وسط المونتاج من الداخل à l'intérieur du montage. باهي نجي l'exemple الثاني au niveau de l'alésage. باش عملنا لهنا عملنا épaulement à l'extérieur du montage ولا chambrage. chambrage chambrage وإلا entre parenthèses l'épaulement à l'extérieur du montage.
اوكي باهي. نجيب للسوليسيون اللي بعد. شو عملنا ترى؟ مسيبة، خليها مسيبة مغادي هذيك. دونك لهنا عندك ايبولمون على اليسار بالازرق، هذا ايبولمون نيفو دو لاز كالعادة، ايبولمون على الاكستيريور زادا. ولهناش عندنا باك اون تروتوار. وجوك احلى جو. هذوما لي سوليسيون. نرجعو لهنا. دونك لهنا عندك انو الاستيك انتيريور، ديجا شفناه هذاك تنعاودو نرجعولو. انو انو الاستيك سور اليزاج. هذايا انو الاستيك سور اليزاج بين به. واش عندك والاخر اللي تحته انو الاستيك سور ارب، معناتها هذا يتسمى الاكستيريور، هذا الانتيريور الفوقاني هذا يتسمى انتيريور. انو الاستيك انتيريور باش نحط اونتر بارونتيز يتحط لداخل انتيريور. وهذا يتسمى انو الاستيك اكستيريور تحط سور ارب ولا انو. المونتاج الثاني انا هو تحكي من هنا الثانية. تحكي في المونتاج في التصويرة الوسط الثانية ولا الثالثة؟ الثانية لهنا ايبولمون، هذا ايبولمون هذا ما تحكي هذا ايبولمون به هكا ولا تحكي لهنا انت. اي انا حاطين ايبولمون على الاكستيريور البرا من المونتاج البرا على اوكي به. نرجو نعم. لا هو خاطر هما بالزهر واحد راكب الفوق وواحد راكب لوطه وزوز راكبين على اليسار، فهمت فازا. تنوريه لك كيفاش عباره هما هكا كي تغزر انت من هنا. تنرجع لها دقيقه خلينا نكمل هذايا تنرجع لها باهي. دونك نرجعوا لهنا. بالنسبه لهنا قلنا انو الاستيك انو نرجع لوطه الاستيك سور ارب هو انتيريور اكستيريور. مادامو اكستيريور راهو سور لارب باهي. نرجعوا لهنا على لارب عندي ايبولمون ولهنا عندي شومبراج والا ايبولمون ولا ايبولمون سور اليزاج ايبولمون سور الي. وجوك احلى. هي فوا فهمت هذوما شنو لازمنا نعملو توا؟ يلزمنا نعرفو نخرجوه. اوكي باهي. بالنسبه للسوليسيون تاعك هذيك اللي ما فهمتهاش انت لهنا عندك اليزاج وعندك ارب. باش نحاول نصورها لك لهنا. هذا الاليزاج نتاعك انت باش نعملوه بالاخضر مادامو غادي بالاخضر. هذا الاليزاج اللي هو البراني معناتها اون بيس بار اكزومبل سيلندريك. وهذا الاربر كيف سي اون بيس سيلندريك هكا ولا اللي هو هذا انت ولينا كابتر الماء ما بيناتهم. هذه كابتر الماء ما بيناتهم باش نعمل باش نلونها بكل هذه بكلها كابتر الماء من الداخل. انت جيت عملت باش ما تخرج، جيت ركبت ما بيناتهم لهنا الفوق في البلاصه هذه هكا. ركبت انو الاستيك في وسط الماتيري من الداخل باش الازرق ما يخرج اللي هو انو الاستيك انتيريور. كيف جيت ركبت من هنا انو الاستيك انتيريور ما بيناتهم الزوز. دونك انت تشوفهم فوق بعضهم غادي خاطر هي التصوير اون كوب مي في الحقيقه واحد الفوق وواحد لوط. فهمت ولا ايه؟ غادي نمشيو ليه ما تنجمش. شوف هو يودي نعطيك بالاخر ركز معايا برك انت وكا هاو تسال حتى سؤال بعدك اسال سؤالاتك الكل.
ما تنجمش تحط اكرو انت ديجا اغزر لي. انت تحب هذه ما تتحركش، ركز معايا ريت ولا الباك هذايا انتيريور تحبه ماش يتحرك. شو عملت له انت؟ جيتوا على اليمين من هنا حطيت له ايبولمون، وجيتوا على اليسار حطيت له انه الاستيك مازالش ينجم يتحرك من غادي. صحيح جيت لهنا او نيفو دو باك اكستيريور عملت شومبراج اللي هو ايبولمون، وجيت حطيت انو الاستيك انتيريور مازالش لازم تتحرك هذيك. عندك دو زوبستاكل بالفوق ودو زوبستاكل من اللوطة وجوك احلى جو. باهي نجيو لهنا سو كون دوا روتينير ضم شوية عفسات ترد بالك منهم. باهي donc solution et précautions à retenir. L'étanchéité nécessaire, l'utilisation d'un couvercle. Il y a deux types de couvercles, فما débouchant وفما الفيرمي. donc الفيرمي هذا كوفيركل تسمى فيرمي علاش؟ خاطر الاربر قاعد امبريزوني لداخل، ما خرجش الاربر من الكوفيركل. هذا الاربر نتاعك والاربر قاعد لداخل. دونك هذا لازمك تعرف جينيرالمون كيفاش تكمل كوفيركل فيرمي تزيد شويه اروندي من هنا وتكمل لوبستاكل معناتها سوليسيون كادو هذيك كي تجي. واغلب التلامذه مالوريزمون ما يعرفوش، يراه هكا يراه مسيبه لهنا كيما هكا، يراه مسيبه البلاصه هذيك الكل يقعد يتفرج. ايش عندك تتفرج غادي ساهله العمليه. تجي لهنا تعمل ان بتيت اروندي، تخرج خط من هنا لهنا كيما هكا اوبستاكل، وتجي تقوسها شويه من هنا كيف تخرج اوبستاكل من هنا ومن هنا وجوست تعمل له ان بتيت اروندي. كمل لي زاشور نتاعك وجوك احلى جو. هذيا ديما نحطوله، هذه ديما معاه جوان راه، مي جينيرالمون جوان يعطيهولك، مي احنا اون دوا لازم واحد يرد باله. ريت الطرف الكحله هذيك تسمى جوان بلات. جوان بلات، جوان مربع كيما تاع الدبوزه نتاع الغاز. اوكي باهي نجيو للجوان الاخر اللي هو يتعدى منه الاربر. تو هذاك كوفيركل بتاعك والاربر خرج هذاك علاش ديما عندك الجوز صغير لهنا اللي قلت لكم مره وقت اللي قرينا على السريع رولمون دوك ديما ترد بالك من الجو هذاك. علاش؟ خاطر الاربر باش يدور لغادي، دونك اوبليغاتوارمون واش لازم عندي ما بين الاربر والكوفيركل؟ لازم عندك جو. اوكي دونك لهنا هذا ديما نحطو مع لي جوان اليف. الجوان تسمى ديناميك خاطر فما موفمون. على فكره دي تسمى جوان ستاتيك ان شاء الله تشوفوها اللي باش يكمل ميكانيك. جوان ستاتيك خاطر ما يتحركش، وهذا يتسمى جوان اليفر. والا اون دو بارونتيز تسمى جوان ديناميك. واضحه الرؤيه؟ باسكوت الحوايج اللي لازم ترد بالك منهم في لي مونتاج امبوسيبل. دونك جامي تحط دو زيبولمون à l'extérieur du montage. هذا ايبولمون وهذا ايبولمون. اوكي دونك باش نبداو متفاهمين ريتوم لي 5 باج هذوما كانت مرست منهم راهو بعد المونتاج دو رولمون. انا هما 5 باج ريزومي 5 باج مونتاج دو رولمون. دونك جامي تنكتبوها بالواحد خير. Jamais deux obstacles deux épaulements à l'extérieur du montage. نعملوها بالأحمر. Donc jamais deux épaulements à l'extérieur du montage. كيف لهنا نفس الحكاية. لهنا بيان سور à l'extérieur du montage عملناهم على الاربر باش نبداو متفاهمين. عملناهم sur l'arbre sur l'arbre. نرجعو لهنا كيف نفس السوليسيون. CTRL C CTRL V. Jamais deux obstacles sur deux épaulements sur une seule vague. Donc
اوكي هذا كيف سور لاربر. واخر سوليسيون كونترول في jamais deux obstacles deux épaulements ولا deux obstacles encastrés. اش معناتها لهنا؟ اي مازلت ما صلحتهاش راه، مازلت ماني قصيت على دونك لهنا deux épaulements à l'extérieur du montage sur l'alésage. بديت تنتج الغاد sur l'alésage وجو كحلة جو. متفاهمين؟ هذا البرانسيب اللي لازمك تعرف. اوكي تو باش ندخلوا نبداو نغطسوا بور بيرفكسيوني. متفاهمين؟ نمشيو لبارتي 2 خاطر باش ما يكبروليش لي فيديو راني باش